السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودناكم دائما بجديد. اليوم اثاث ثقة جابت لكم les tête-à-tête في ال nouveau modèle، حاجة ولا اروع اللي خرجوا قوة الله يبارك، وعندنا كاع les couleurs. خاوتنا نبداوكم بسم الله، نبداوكم بهذه tête-à-tête اللي خرجت بزاف شابه خاوتنا. toujours ال matelas تاعو مخدومة بال D30، les pieds تاعو مخدومين بال bois hêtre، la table ديالو كذا ومثليه مخدومة كاع bois hêtre، ودرنا لها قاعة زجاجيه في ال noir. خاوتنا هذا الوجه الجديد في ال tête-à-tête اللي سميتو المرسى. خاوتنا هذا المرسى كما كان عندنا صالون مرسى، اليوم جبنا لكم tête-à-tête ودرنا لها هذا الشكل تاع سميناه المرسى. خاوتنا بعد ما شفتوا هذه la couleur، نروحوا la couleur vert ثاني بشكل واحد اخر، toujours مخدوم بال anti-tache، ال matelas تاعو مخدومة بال D30، les pieds تاعو toujours يخدموا بال bois hêtre. هنا خدمناه بال fer forgé، حاجة من نوع الرفيع. خاوتنا درنا له هذه الطابله ronde، les côtés هنا مخدومين كاع بال anti-tache، هنا les pieds toujours بال hêtre، وهنا خدمناه بال fer forgé، حاجة من نوع الرفيع. خاوتنا بعد ما صارت الطلبيات وجاو الزبائن تاعنا للمحل على جال les mini-dia spécial لا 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 العراس تاعنا، حنايا وفرنا لهم mini-dia حاجة من نوع الرفيع. خاوتنا هنا ال matelas تاعو مخدومة بال D30، فيه قاعدة مريحه. خاوتنا couple هذايا يخرج بزاف عليه الشباب، المخدة تاعو مخدومة ب la ouate، les pieds تاعو مخدومين بال fer forgé، حاجة الله يبارك. خاوتنا كيما عودت لكم اثاث ثقة دائما بالجديد. هذا السعر تاعو اللي درناه ب2,500,000 واصل حتى لباب الدار tête-à-tête، هذا درناه ب4,500,000 واصل حتى لباب الدار. خاوتنا كيما عودت لكم اثاث ثقة دائما بالجديد. خوتي خواتاتي ان شاء الله دائما نكون خفيف عليكم، وش نقول لكم اي حاجة تعجبكم في المحل ولا عجبتكم tête-à-tête ولا chambre ولا صالون، انتم اتصلوا بنا على الارقام على جال confirmer، على بالنا بلي ما تنجموش الولايات اللي بعاد علينا ما يجوش يجوا، احنا نجمو نجوا لكم في اي وقت. انتم اتصل على الارقام ولا تجي لدارك وخلص في دارك. خوتي خواتاتي واش نقول لكم دائما نقول لكم ان شاء الله نكون خفيف عليكم، وما ننساوش خويا عبد الرزاق اللي راه واش وراء الشاشة، عبد الرزاق عمروش وراء الشاشة بوت جديد اثاث ثقة دائما كاين جديد. وما ننساش خويا اماسي ثاني، هذو الفرقة فرقه الخفاء اللي موجودين معنا في المحل. خوتنا واش نقول لكم ان شاء الله دائما نكون خفيف عليكم، واش نقول لكم بعد الكلام سلام. خاوتنا كيما شفتوا هذوك les modèles اللي دخلونا تاع les tête-à-tête اللي بزاف شابين. خاوتنا نعاودو نذكروكم باللي هاد les modèles مازالهم ثاني متوفرين اللي راكم تشوفوا فيهم في الشاشة، حاجة بزاف شابه. خاوتنا كيما راكم تشوفوا le bois هذاك راهو كامل en hêtre، القاعدة تاعهم راهي بال D30، والالوان كيما راكم تشوفوا بزاف بزاف جذابين، و la table تاعهم ثاني خاوتنا راهي en bois hêtre. اللي عجبو اي موديل ما عليه غير بالاتصال بالارقام، ورانا هنا في خدمتكم. والاسعار خاوتنا كيما راكم تشوفوا راهم قدام كل موديل. ما عليه غير نقول لكم سلام، ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله.